الله يوفقه الله يوفقه ويتمم له بخير ان شاء الله وعقبال الرفاه والبنين ان شاء الله الله يوفقهم ويسعدهم ان شاء الله دنيا واخره الله يوفقه ان شاء الله ويسعده بسم الله الرحمن الرحيم احب ابارك للعريس واهل العريس واخوه العريس اسال الله تعالى ان يوفقهم ويجعل حياتهم الزوجيه ان شاء الله حياه سعاده وعمل بالتوفيق والنجاح باذن الله تعالى الله يوفقك ان شاء الله بالرفاه والبنين باذن الله بس كفايه ايش تبغى احسن من التوفيق ما في عندنا التوفيق اقول له الف مبروك ان شاء الله عقبالنا وعقبالك يا رب الله يوفقه ونتمنى له حياه سعيده وان شاء الله ويتمم له على خير ودريه ان شاء الله الدريه الصالحه ان شاء الله له ولعياله ان شاء الله مبروك حاليا وانت تشاهد ولد عمك يدخل قفص الزوجيه اول شيء اقول له الف الف مبروك ان شاء الله والف مبروك له ان شاء الله والله يتمم له على خير وما ما ما اعرف اوصف لك ايش اكيد يعني كلمه توجهها للشباب عشان يخطوا نفس الخطوه كيف كلمه توجهها للشباب عشان يخطوا نفس الخطوه والله يا الله يوفق الشباب كلهم ان شاء الله باذن الله اللي يبغى يتزوج يتزوج ما حد ماسك الدم ذيك العام الله يعافيك